رجعنا لكم بعد الفاصل الاشهاري. المقرونه متاعنا حضرت، اما قبل باش ناخو اللوبيا خضراء متاع السيكام باش نحط منها شوية. يحب راهو الخضرة هو، voilà. حلينا حكة اللوبيا متاعنا بالسياسة، voilà. اوه هربتها شوية. هاوكا اللوبيا directement من الحكة باش نحط شوية بزيت خضرة، خلي باهيه الخضرة. هاوكا حطينا من اللوبيا متاع السيكام، دوب ما نخلطو هكا باش يتخلط ال mélange الكل، ونحطو توا ال nouilles متاعنا ونحركو على نار هادية باش تشبع بالصوص توا. yummy yummy. هيكا قوي نكتة صغيرة في النار كيما ريتو، ما حطيت حتى نكتة ملح. نعاود نذكركم خاطر ال sauce soja راهي مالحة بما فيه الكفاية. هاوك خنزيد شوية sauce soja لهنا. كهو فماشي ما اسهل منها. تنجموا زاده تحطوا شوية كاكاويه هكا مهروشه، ولا شوية زوزه مهروشه، surtout الكاكاويه هما يحطوا. voilà، وتوا ما قعد لنا كان باش نزينوا في الصحن نتاعنا. وفات الحكاية، اسهل منها ما فماش. هال recette تظهر هكا حاجة ضخموني برشا وصعيبه وكله، هي ما فيها شيء. نحطوا هكا voilà، يزي من هذايا. mission impossible هذا نعمل فيها. وتوا كعبة الكروفيت باش نطلعهم من الفوق باش يبدا مزيان. هاك دوب ما شموا النار هما، مش كلي طابوا وغليو وكل. وكي تنظفوهم bien sûr تنحيو السلسول اللي من تالي ونحيو القشرة، اما خليو لها هكا من هنا باش تبدا مزيانه. وتوا نكملو نزينو شوية سينوج. الماكلة ذي راهي كلها الوان، تحب الالوان، وشوية جلجلين ابيض والا كل محمر هذاك، وشوية فلفل مهروش، ونحطوا شوية كزبر. نعرف اللي مش العباد الكل يحبوه، اما انا مثلا يعجبني على الاخر، surtout في الماكلة هكا ال asiatique باهي على الاخر. خليتهم هكا وراق كبار باش يبداو مزينين وواضحين. هاوكا، وشوية tomates cerises هكايا عالزينه وكل. نحطوا لهنا، ومع ال nouilles متاعنا باش ناكلو ياغورتا. خلينا نجيب ياغورتي، ياغورتا Délice اللي بال fruits. انا نحب ال fraise على الاخر، donc باش نعملها بال fraise هذيا بنينه على الاخر وفيها هكا الطروف الصغار. وكهو حضرت تبارتنا فيسع فيسع كيما ريتو بكل سهولة تامة. وتنجموا راهو في بلاصة الكروفيت تعملوا يا اما escalope de poulet، والا تعملوا لحم بقري ما يبدا مقصوص جيد، حاسيلو نتوما واللي تحبوا. تنجموا تعملوها كان بالخضره راهو كي تحبوا. اكاها وكنت هذه الحلقة الاولى تاع حار وحلو، ان شاء الله عجبتكم ال recette برشا برشا، ونستناكم باش تتفاعلوا معايا ومع ال recette على ال page Facebook الكوجينه. نتقابلوا غدوه، تشاو. هذا البرنامج برعاية وردة سرها المحبة، بمساهمة ديليس. الجوتا هي ديليس. نجمة اللون ذهب وكل شيء فيها يتحب. نجمة راك حرة. جولدينا محلاك محلاك يا لميمة. la crème à tartiner Vanoise بنتها ما كيفاش. فانواز حلوة منك. بذرة صدق زرعناها محبة لقيناها، سيكام محبة وغرام.